حمل أهالي قضاء الفاو الحكومة في بغداد مسؤولية ما جرى ويجري من غرق لقراهم بسبب الإهمال وعدم الاكتراث، فنشاهد. الغيم غاب، انت قاعد على كرسيك، قاعد على كرسيك، تعال شوف، تعال شوف العالم والمجلس البلدي، تعالوا يا حكومة، تعالوا، حاطين لكم مسؤولين ما بيهم خير، تعالوا. وين الغيم غاب؟ طلع له نايم هسه بفراشه، انت رئيس مجلس بلدي، والله حرام عليكم الرواتب، حرام عليكم الرواتب. غرقنا، قلنا غرقنا. هذا الشعب.